اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. حبايبنا، ان شاء الله النهارده الفيديو يعجبكم. النهارده بقى جايبين حاجات كده هنعمل كلها حاجات طبيعيه. جايبين لبن، ودلوقتي انتوا شفتوني طبعا وانا بسخن الفخار في قلب الفرن. خليته لما سخن خالص، وبعد كده هحط فيه ال2 كيلو لبن دول. عشان نعمل ايه بقى؟ عشان نعمل الجبنه. هنعمل جبنه وزبده وقشطه، وهنعمل زبادي. حاجات كلها في البيت، والله كان طعمها تحفة ما شاء الله. وعملت معانا كمية، يعني ال2 كيلو دول عملوا معايا جبنة قريش تحفة. طلعوا لي مثلا يجي نص كيلو او كيلو الا ربع جبنة قريش. غير طبعا وش اللبن عمل لي كريمة. او بعد ما سخنت الفخار كويس جدا، خليته سخن، حطيت فيه اللبن وهحطه بقى في الفرن. ودلوقتي بقى هعمل الزبادي. هحط كيلو هنا. الزبادي لازم خميرة، ما ينفعش يتعمل من غير خميرة، يعني لازم تجيبي زبدية. يعني ما ينفعش تحطي خل، تحطي مش عارفه ايه، لا لازم علبه زبادي، ويا ريت تكون بلدي يعني. اهي زي اللي انتوا هتشوفوها دلوقتي. شايفين؟ زبادي بلدي. بس بقلبها كويس وهحطها بقى على اللبن. وهقلب اللبن كويس. لازم الزبادي يندمج في اللبن كويس. والله كان طعمه تحفه، يعني ما شاء الله بجد بألف هنا. لو جربتيها هيعجبك جدا. وبعدين كمان عشان رمضان، يعني احنا في رمضان بقى كل يومين بعمل نفس الحركه دي كده. لان احنا في رمضان بنستهلك زبادي كتير جدا، وفي انواع اكل بنعمل فيها زبادي، وبنعمل سلطه، فبنحتاج الزبادي كتير جدا في رمضان. هنقلبه بقى كويس جدا. طبعا ده اسهل حاجه في الزبادي، ولا بقى مكنه ولا مش عارفه كوبايات ولا كاني ولا بتحطيها بس وتدمجيها كويس، وبعد كده هنحطهم في الفرن. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. ما شاء الله، والله اللبن في البيت ده خير بجد. الشتا جه بقى، واول طوبه ده بيبقى اللبن فيه تحفه. طبعا احنا اللبن كمان اللي بيباع عندنا غير اللبن اللي بيجي من الزريبه. بيبقى الدسامه بتاعته عاليه جدا، لكن ده برضو مش قد كده في الدسم. كده بقى انا دلوقتي هفضيها في كوبايات. انا عايزه اقول لكم ما شاء الله، انا على ما جيت اصور كان الزبادي كله خلص. لان انا قعدته يوم في الفرن، وبعد كده اخدته حطيته في التلاجة. وتالت يوم بقى كنت بصور بكمل بقيه الفيديو بفنشه، ما لقيتش الزبادي اصلا. من كتر ما كان طعمه جميل ما شاء الله اتاكل على طول. مش هجيبه جاهز احسن؟ اعمل ليه في البيت طالما بيتاكل بسرعه؟ بس يلا بألف هنا. اهو كده هنكمل. يعني الكيلو لبن عمل معايا، عمل 6 كوبايات، وعمل علبة زبادي اللي انا كنت حطاها. بالتالي عمل حوالي 7 كوبايات. كان في كوباية تانية، عمل 7 كوبايات وعلبة زبادي. يعني اكتر بكتير من بره لو حسبتيها. يعني كل لبن ب23 جنيه، عمل لك 8 علب. احنا دلوقتي بنجيب العلبة ب6 جنيه الزبادي. شوفي ما شاء الله وفر معاكي قد ايه. الفرن طبعا كان متولع وساخن، فحطيت بقى فيه الحاجة. هحط فيه الزبادي وهحط فيه الجبنة. جربوها والله مش هتندموا. يعني 3 كيلو لبن ما شاء الله عملنا اكل قعدت فيه ناكل فيه اسبوع. شايفين بقى؟ ده وش الجبنه. ما شاء الله عملت الكريمه اللباني دي تحفه تحفه بجد. كانت جميله قوي وكان طعمها حلو قوي. يعني عايزه اقول لكم المفروض ان دي بتحط بقى على الرز بلبن، على ام علي، على كل الحاجات اللي هي بتحتاج وش اللبن، الكريمه اللباني او القشطه. احنا كلناها كده من جمالها، ما خليتهاش بصراحه للحاجات دي. بس ان شاء الله هعمل تاني بقى للحلويات. ال2 كيلو دول طلعوا البولة دي مليانة كريمة لباني، او القشطة اللي هي بتاعت وش اللبن. اي بحاول بقى اصفي بيها منها المية كويس وانزلها. لان طبعا ده كده الجبنة بالشرش بكل الحاجات بتاعته. اي صفيتها خالص. كده انا كنت طلعتها يوم ولقيتها لسه طرية شوية، فحطيتها في التلاجة شوية تجمد. وبعد كده بقى دلوقتي هصفيها. هنجيب مصفى وشاشة، وطبعا في صينية تحت المصفى دي عشان هي هتنزل كل الشرش بتاعها. انا عايزه اقول لكم ال3 كيلو لبن دول ما بيترموش منهم حاجه. هبتدي بقى ادلقها واصفيها. طبعا الجبنه دي ولا منفعه ولا اي حاجه، ولا اي حاجه كيماويه، ولا اي حاجه، كده طبيعي في البيت. هفضي بقى كل الجبنه والحاجات اللي فيها. وبعد كده غطيتها
وسبتها كام ساعه كده، يعني سبتها من بالليل للصبح. قمت الصبح بقى فضيتها وابتديت اعمل بقى فطار كله بيتي، ما جبتش اي حاجه من بره. الفول مدمسه معاكم في البيت، الجبنه، الزبادي، القشطه، كل حاجه عملناها في البيت الحمد لله. يعني لا نقول بقى لا غلاء ولا دولار ولا اي حاجه. والحاجات دي يعني مش هتكلفك كتير، وممكن تقعد معاكي اسبوعين ثلاثه في البيت، اديكي 10 ايام مثلا مجهزه فطارك والدنيا تمام. هنا بقى انا كنت حطيت خدت القشطه، وكان دي كانت زبده عندي اصلا. هسيحها بقى، احط عليها لبن وزيت، واحط كل الزبده اللي في البيت وعليها طبق القشطه ده واسيحها. برضو كانت ريحتها تحفه والله، وكانت جميله قوي، وعملت لي شويه مرت صغيرين كده. هنفضيها بقى كلها في الحله، وانا سبتها بصراحه تغلي شويه، يعني ما عملتهاش على طول. اهي كل السمنه اللي كانت عندي في البيت حطيتها على بعض. حتى لو عندك مثلا روابي، لو عندك جنه، اي حاجه، يعني انا حاطه كميه الزبده البلدي وحطيت عليها بقيه السمنه اللي كانت في البيت. وهحط بقى كوبايه زيت، وهحط كوبايه لبن، كده كاني بعيد تدويرها تاني بحيث يبقى طعمها حلو. اصلا اللبن لما بيتحط والزيت وبتغلي الزبده اللي انت جايباها، اذا كانت جنه ولا روابي ولا اي نوع، بتخلي السمنه طعمها حلو قوي، يعني تبقى شبيهه بالزبده البلدي. كوبايه اللبن دي بتطعمها اصلا. اهي شايفين بقى، انا سبتها لما غليت. ودلوقتي بقى اهي الجبنه، جبنه بالطماطم وشويه شطه وزيت كده بقى، لزوم الحبشتكنات. والله كان طعمها مش قادره اقول لكم قد ايه حلوه بجد، كانت احلى من اللي احنا بنجيبها الجاهزه. ما اعرفش ليه، يعني ما اعرفش ليه فعلا طعم الحاجه في البيت بيبقى طعمها احلى بكتير لما بتجيبيها جاهزه. واحنا اصلا بنعشق الجبنه القريش بالطماطم والشطه والزيت كده، بتبقى طعمها حلو قوي على الفطار. بألف هنا عليا كل يا رب. الشتاء يا جماعه بقى، والخير بتاع الشتاء والفاكهه بتاعت الشتاء، بصراحه هي دي الميزه الوحيده في الشتاء يعني. احبوش برضو. بس هنحط بقى كله دلوقتي، هنجهز الفطار. فطار زي بتوع البلد اهو، عشان بس ما تقولوش ان احنا عشان عايشين بقى في القاهره وبتاع، لا بنعمل برضو نفس الحاجات اللي بتتعمل في البلاد. ادي الجبنه، وادي الفول. ده بقى فول بزيت وليمون عادي خالص، غير الفول اللي انا عملته لكم قبل كده على القناه، التاني كان بطماطم وحاجات. ده نفس الفول اللي احنا كنا عاملينه، اللي انا مدمساه معاكم، ولسه عندي منه لحد دلوقتي. يعني انا داخله لي اهو في 15 يوم، لسه عندي فول لحد دلوقتي. احلى فطار ده يا ناس ولا ايه؟ فول وجبنه وزبده وشاي بلبن. كده الفيديو بتاعنا خلص النهارده. لو عجبك الفيديو، لايك واشتراك وفعل الجرس عشان يوصلك اي جديد. اشوفه في حفظ الله. طبعا ما شاء الله شايفين الزبده عملت معانا دوت، وعملت حوالي كوبايه كمان. اشوفكم ان شاء الله الفيديو